لما تطلب من امك حاجه وهي نايمه بقول لك يا ماما انا جعان، اعمل اي حاجه يا زفت. خلاص اعمل اندومي. ماشي ماشي. طب استني كده، بقول لك يا ماما انا هعمل اندومي. ها طيب طيب اعمل اي حاجه. ايه ده، دي ريحه اندومي. واد يا محمد. ايه يا ماما، انت بتعمل اندومي؟ يلا اهدي بس اهدي، شوف الفيديو ده وريني كده يا اخويا. ايه ده الفيديو ده؟ ده تاثير المخدر. يلا خد.